مصر ونيجيريا الاخوان. شاخده هنايا، شاخده شاخده، ما فهمت والو. انا ما كنتش حد، انا ما كنتش حد، انا مع غدا، انا غير جاي نتفرج. ايوا يا الاخوان، ربحت نيجيريا بالبلانتيات، donc هي الثالثه. وانا واحد القضية نقولها لكم صراحه، انا والله ما كنت ما شجعت لا نيجيريا لا مصر. اللي ربح الله يسهل عليها، ما حد بادي ما كايناش. السلام عليكم. باش نقولوا متفاهمين، راه ما كاينش من غيرنا اللي يبغي الخير لراسنا. راه المغرب مع المغاربة والمغربيات مع المغاربة وهي غاده. ما بقاش نشجع شي فريق انايا. زعما كون شفتوا النيجيريين النهار اللي كنا معاهم، اللعابه ديالهم كيفاش كانوا كيعايروا فينا حنا الجمهور، imaginez. يعني راه ما كاينش غيبغيك الخير من غير ولاد بلادك وبنات بلادك وبلادك فقط. à part ça، سمحوا لي، المغرب فقط، نشجع حتى شي واحد، والله ما نكذبش عليكم. هذا رايي، ومن بعد نتوما كل واحد كيدير اللي بغا، فهمت؟ كل واحد حر يشجع الفرقة اللي بغا. وحاجه اخرى الاخوان، هو اننا حنا كمغاربه ما كنتظروا حتى شي واحد يشكرنا ولا يقول عندنا شي حاجة زوينة ولا يقول تبارك الله عليكم رحبتوا بينا. انا ما رحبتش بيا، لا تقولوها. حنا عارفين راسنا اننا درنا خدمة نقية واحسن Coupe d'Afrique دازت في l'histoire ديال الحضاره، ديال كؤوس افريقيا كلهم، نجمعهم كامل ونحطهم في قنت ما يسواش هاد Coupe d'Afrique. كنحيي المغرب على التنظيم ديالو، وان شاء الله غدا مربوحه مع السنغال. سمحوا لنا خوتنا السنغال، المغرب فقط، نعاود نقولها، المغرب فقط، المغرب فقط، وبلادي فقط، ولاد بلادي فقط، bien sûr بلاد بلادي طبعا فقط. شي حد اخر؟ السلام، ça va؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. يلا الله يديكم على خير، تشاو تشاو، بسلامه. يلا الله يوصلكم على خير. صافي شي كنعرف.